من الأستاذ محمد، لكل شاعر لو وقف يكتب طول حياته عن أهل البيت وخاصة عن المولودين هذه الليلة لا يحصي فضلهم ولا قطرة من ماء البحر. أقول الشاعر لو راد وصفك يا مس زهراء، أنا خادم وليس شاعر. الشاعر لو راد وصفك يا مس زهراء لازم يقرأ السيرة والعقيدة، وإذا الله هو وصفك لازم أبو الحسنين يكتب لك قصيدة. ما أسمع صلوات فاتحة المبني. الشاعر لو راد وصفك يا مس زهراء لازم يقرأ السيرة ويا العقيدة، وإذا الله هو وصفك فلازم أبو الحسنين يكتب لك قصيدة. واو، وصل على محمد وآل محمد. عليكم بارده. أريد الحماس عليك 12 الليلة إن شاء الله. ياهو مثلك نال كل هاي المعجزات. تعرفون المعجزات؟ نبوع الماء من أصابعه، حن الجدا وكثير منها وردت الشمس. ياهو مثلك نال كل هاي المعجزات، نبي ومعجزته واضحة من صغره، قبل لا تنولد قبل لا ينولد لاح منا نور، تنورت الأرض والكون بأسرة، وانت أول نبي يمتلك معجزتين القرآن وفاطمة الزهراء. ياهو مدلك نار كل هاي المعجزات، نبي ومعجزته واضحة من صغرة، قبل لا ينولد لاح منا نور، تنورت الأرض والكون بأسرة، وانت أول نبي يمتلك معجزتين القرآن وفاطمة الزهراء. صل على محمد وآل. بين قبرك ومنبرك روضة. ما صحيح؟ صحيح. بين قبرك ومنبرك روضة فيها يحلو ذكرك بين جلاسي، عانقت عطرك الحب خاشعا ومن عطرك ارتوت أنفاسي. صلى الإله عليك يا نور الهدى ويا منبع الروح وإحساسي. صل على محمد وآله. إن الصلاة على طه في علن لتبني للمصلى له منزلا، فأكثروا باسم الآل والنبي بكل وقت، ما خاب من ذكر النبي وتوسلا. صل على محمد وآله. وكم حديث للصادق قرأنا، حديث يمر بالأذهان، أحيوا أمرنا لمولدك جئنا زحفا نلبي، ولوصفك حار سيدي فكرنا. ماذا عساني هذا البيت من آخر سبع ثلاث مرات صلوات للزهراء سلام الله. وكم حديث للصادق قرأنا، حديث يمر بالأذهان، أحيوا أمرنا لمولدك جئنا زحفا نلبي، ولوصفك حار سيدي فكرنا. ماذا عساني أقول في محفل به الزهراء جاءت تسجل أجرنا. اشتياق الوجود واشتياق الخلق لرؤية الحبيب ونور الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إنني المشتاق لك يا رسول الله، مثل ما يشتاق ليل النجمات رحمة الله، ويا نور الوجود تشهد الأرض كبا والسماوات. غرامك يا غرامك في دمي يا سيدي يسري، حين يسري الحب ويا النغمات. فأتاك العود يا سيدي يبكي، ولك انشق القمر بالمعجزات، أبحر القلب في غرام محمد. صل على محمد وآل محمد.
سحر القلب في غرام محمد وفي المدينة قبل العتبات، يا من خضع الوجود لأجله وعلم الإنسان معنى الحياة. أنت الجمال، أنت الجمال والسماء سماء، ومن نور وجهه تشرب الآيات، فالقلب قد أتاك ملبيا يعزف الحب بأعذب الكلمات. ما زال الورد يا مولاي، ما زال الورد مشتاق لعطرك مثل ما يشتاق ورد النسمات. وإذا ذكر الحبيب في مجلس رفعت أصواتنا بالصلوات. اللهم صل على محمد. وهذا ونسألكم الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.